الله الله ما شاء الله जिंदाबाद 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 वाह माशाअल्लाह सुभान अल्लाह الله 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 ما شاء الله ما شاء الله بارك الله ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ما شاء الله ورفعنا لك ذكرك الله فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب नारे तकबीर नारे तकबीर कारी अब्दुल बासित साहब कारी अब्दुल बासित साहब ऑल इंडिया नातिया मुशायरा सरजमीने मेरठ वाह माशाअल्लाह सुभान अल्लाह الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ما شاء الله ولا أنتم عابدون ما أعبد بسم الله الرحمن الرحيم الله ما شاء الله قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين नारे तकबीर नारे तकबीर कारी अब्दुल बासित साहब माशाअल्लाह माशाअल्लाह ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين صدق الله العظيم